السلام عليكم. وعليكم السلام. واش ما تسولني شي سؤال؟ شنو هاد الشيء، شنو هاد العجب هذا اللي صايبتي لينا؟ العجب هذا، هذه واحد الاكلة كنا كنديروها فاش كنا في حجامي ايام الفقر والشجاعة. المهم كنا كنشدو الخضرة، هي بحال طاجين ولكن ماشي طاجين، كنطيبوها في المقله بحال اللي درت دابا. كتشد اسيدي بصيله ومطيشه، كتحطهم في التحت ديال المقله مع شوية الزيت ولا الطريه، وتزيد فوق منهم الخضرة اللي عندك، اي خضرة. bien sûr ما كناش كنديرو اللحم، كنا نباتيين بالهلا يطريه لينا على حساب الجيب. ولكن واحد البنه في هادي، انا زدت عليها شوية الكفتة. حنا ما كانت لا كفته لا حتى حاجه، غير الخضره. المهم وكنا كنطيبوها بالزربه وناكلوها، كتجي رائعة. شنو بالك؟ ما نسيتش ما درتيش ديك الموسيقى ديال الحزن زعما باش نتاثر مع القصة ديالك. ولا كنهضر معاك بصح؟ لا، عرفتش. وشنو بان لك انت؟ كنا كنديبانيو راسنا ياك؟ مزيان. المهم كنا في حاله لا يرثى لها، كما كيقولوا يرثى لها، رديتها لا يرثى لها. ايوا سيدي، ذوق وقول لنا بصحة والراحه. بصحة والراحه.